احنا مجموعة من الشباب قمنا بافتتاح هذه المسقف للاسماك البحرية والنهريه، ويوجد عندنا كافة الاسماك البحرية اللي هي السلمون والسناره والزبيديه وكافة انواع البحرية، والشوان كله موجود. وعندنا اسماك مسقوف على الحطب، وعندنا على الفحم، وعندنا دجاج بالتنور، كافة المشويات عندنا، ومطبق عندنا تمن واشكال، يعني كله متوفر السمك بانواعه يمنا. زين، والحمد لله والشكر، علينا سحب وخير من الله وماكو توقف عندنا. من البصرة، ما عندنا لا مستورد، ما عندنا مجمد، كله من البصرة، كله يجي السمك طازج.